ايه ده؟ في ايه مالك؟ اسف. اسف ايه؟ ده شكل الاختراع علق. اخلعيه اخلعيه. الجهاز بتاعك ده احرجني جدا، كل ما ماما تقول لي حاجه اسف، تاكلي اسف، عايزه حاجه حلوه اسف، تحبي تخرجي اسف. ايه ده؟ شكلها فاكهه وهتديني الوش الخشب دلوقتي. ايوه يا فاكهه. ايه اللي بتعمله ده؟ ايه الاختراع ده؟ علشان ما تقولش اسف من نفسك انت هتجنني. ارحمني وقول اسف، خلينا نخلص من الفقره بتاعتك دي. انا اسف. اه خلاص، طالما قلت اسف عاوزك تمشي في الاوضه تقولها 400 مره. انا اسف، انا اسف، هدوخك النهارده، يلا اشتغل. حاضر، انا اسف، انا اسف، انا اسف.